سمر انا جاي اعوضك. هتعوضني؟ هتعوضني عن ايه؟ هترجعني الطفل تاني؟ هتخليني ما انامش على الرصيف؟ هتعوضني حرماني؟ انا لو كنت موجود ما كنتش حرمتك من حاجه. انت لو كنت موجود انا ما كنتش وصلت للي انا فيه. صبر انت عارفه انا بحبك قد ايه دون عن اخواتك. اللي انا عملته في حياتي ده عملته عشان كان نفسي اشوفكم احسن ناس في الدنيا. سافرت، اترميت في البحر، سبتك وانت حته لحمه حمرا مع عمك الله يرحمه، اتغربت، كان نفسي اشتغل شغلانه شريفه، بس انت عارفه الايد اتمدت على الحرام مش ممكن تتمد على الحلال. جربت، اتسجنت، رحلوني، رجعت لقيت امك ماتت، ماتت من الفقر. وصدقيني كل اللي عملته ده كان نفسي اشوفكم احسن ناس في الدنيا وما تدوقوش الفقر اللي انا دوقته واللي انت نفسك دوقتيه. بس انا مش عايزه اسرق تاني، مش عايزه يبقى مصير السجن زيك. كلنا حراميه بس كل واحد بيسرق على هواه. مش شرط امد ايدي في جيبك عشان اسرقك، لكن ممكن اجبرك غصب عنك في مصلحه بسربها لك، حاجه ممنوعه بعديها لك، حاجه اخدها مش من حقي. في النهايه كلنا عارفين ان احنا غلط، بس في سرقه بالقانون وفي سرقه ضد القانون، فاحنا هنسرق اللي سرقونا. تعالى نتفق اتفاق، سمر دي عيشتنا ودي حياتنا. لو ربنا رايد انك تكوني نور كنت اتولدت نور، بس ربنا رايد انك تتولدي سمر بنت ناصر الحرامي اللي مش لاقي ياكل ومش لاقي شغل، ولازم اسرق عشان اعيش. ولاول مره في حياتي اقرر ان اسرق اللي سرقونا. بس انا خايفه. خايفه من ايه؟ انت لعبت لعبه وكنت شاطر فيها قوي لدرجه انك ابهرتيني. عارفه ليه؟ عشان فكرت بره الصندوق ودخلت منطقه مفيش ذكر فينا فكر ان يدخلها. عشان ما يعرفش. ما تنكريش ان وجودك في الملجا وعلامك هم اللي ساعدوكي انك تتعلمي وتعرفي وتسرقي تبقى حراميه. بس حراميه من بتوع النت. سرقت ناس وابتزيت ناس ودورت شهاده للجامعه وغيرت اسمك واتجوزتي. بس النصبايه دي هتخليكي مكانك محلك سر. انما النصبايه بتاعتي دي هي الصح. والناس اللي هيبيعوا الاراضي دي هم اساسا سارقينها. فاحنا لما نسرقها تبقى حلال. بلاش هنوب. علشان خاطري بلاش. الحوار اللي دار بيني وبينك دلوقتي انا سجلته على الموبايل. ممكن ابعته لجوزك. وشوفي ساعتها جوزك هيعمل معاك ايه. لو جوزك ده وقف في طريقي انا هقتله. انا مش بخيرك. ده قرار. انا هنفذ الخطه دي. انا هنفذها. انا ما عنديش استعداد اعيش الباقي من عمري في الفقر اللي انا فيه ده. دربيها في دماغك يا سمر ورد عليا. يا اما تبقي معانا يا تقري الفاتحه على جوزك. ومش كده وبس، انا هبلغ عنك وهسجنك لانك مزوره. ساعتها هتيجي جري علينا. وللمره المليون بقول لك السرقه دي حلال. حلال قدامك لحد بكره الصبح. تدربيها في الدهب وتفكري وترد عليا. اشترك دلوقتي واتفرج على كل اللي نفسك فيه. واتش ات، ما تخليش حاجه تفوتك.